حكيت لنا انه انت حتى من لبنان لما كنت طالع على سوريا كان ال gaming هو شيء كتير مهم بحياتك بطريقة ما. بلبنان كنت بعرف المسيحي والمسلم، لانه كان في فترة من فترات التقتيل على الهوية. مية. ونحن قرروا اهلنا بهالاثناء يسمونا ريكاردو وجوي وجيسيكا. بس وقت وصلت لسوريا ما رأسا دخلنا بالقوقعة المسيحية يلي هي موجودة كتير بشدة بحلب. بحياتي ما كنت أحس حالي بطفولتي إنه أقلية أو أكثرية أو مسيحي، بصعوبة كنا نتعرض لأشياء تانية. الأشياء القليلة كنت أتعرض فيها للمجتمع هي يوم اللي عندي مثلا فحص ال brevet، هذا الشيء اللي لازم تروح تقدمه بمدرسة عامة، أو بعدها فحص البكالوريا أو مسيرة. بس أول مرة أنا طلعت من هذا من هالمجتمع وانكسر مثل العادة وبلشت أشوف منيح الناس اللي حولي، هي وقت انتشروا بسوريا شيء اسمه كافي انترنت او محلات بتروح تلعب فيها video games. فهون انا رحت وخلص ما بيهمني انا وين او انا مع مين، بدي العب.